فحم حقت الأيام ما يولع إلا بتنفس صناعي. يعلم الله ما هو اللي ضيعتم طائرته. خلينا في المهم. أشتولعي ولا شوفي طائرة جالسة تحوم في الجو، شو تتبرع لك بصاروخه وبعدين سهل مش احنا بوش شو يقولون بضربة خاطئة زي كل مرة. أيوة كده. يا الله خارجة. أوه طائرة. من انتي؟ أنا الطائرة اليمنية. مالك تحومي من الصبح؟ طمني احنا خير تدوري حمام ولا ما هو؟ خليها على الله يا محسوبتك أمتك زنقلة. خليها على الله يا عم زنقل. لو تشوفي على حالة وصلنا له والله جالسة أدور مكان للهبوط. هبوط ما يا بنتي سلامتك. لما هبوط يفلتونك بلا صبوح. يا عم مالك أقول لك مطار أبات فيه وهبط. مطار. طيب لما ما تروحيش مطار أدن؟ قالوا كده إنها عاصمة وقريبة من البحر وسوق سمك قريبه وكده بالمرة تقدم ركاب حقك هناك. والله مش عارف ايش اقول لك يا عم زنقلة، بس يلا خليني اروح اجرب اشوف. تعالي. الله يعينك. رجعت تلفلفي مرة ثانية؟ شوفي يا بنتي شقولها لك بصراحة، كلام الناس عليكي بدأ يزيد وانت دارية ام طايرة ما مأهلة سمعتها ام حوامته ايش تضرك؟ ايش اسوي يا عم زنقلة؟ ايش غصب عني رحت اشتيابات مطار عدن ما سمحوا لي. من هم اللي ما سمحوش؟ قالوا التحالف قد رفع المدير حقنا لهم مذكرة وناشدتهم يا جماعة لو سمحتم ولا رضوا. يا عم زنقلة أنا لا طلبت منهم شي ولا طلبت نفقة ولا طلبت أي حاجة ولا اشتيبت لحالي، يخلوني بس أبات في مطارات بلادي بس. طيب روحي مطار صنعاء. حتى مطار صنعاء مش مسموح لي أهبط فيه، وحتى لو رحت هناك أنتي تعرفي الجماعة اللي هناك بيشلحوني مجهود حربي ومش بعيدة عليهم يرجعوني من طائرة لا تقف. ترضى يا عم ارجع اشتغل آخر عمري طهاك. طيب وليش ما تبيتي في مطار الريان ذا يقولوا لها الريان؟ ما يصلحش كذا تجلسي في جو لا يجي لك صاروخ يتحرش بك ولا شيء يا بنتي. ومطار الريان قالوا حولوه سجن، ما باقي الا مطار سيئون. تعرفي مطار صغير يلا بيكفي اختي الطائرة الثانية وعيالها الموظفين. والله يا بنتي قطعتي قلبي. تعالي انزلي بيتي عندي بمعشة وسهل، حتى لو سبلتك تبقى خارج شندفيها ما عليك. تعرفي يا عم زنقلة والله اني قد عندي حصى في الكلى، قصدي فتانكي بحبة ولي وقد مخلوق. ولا يهمك انزلي عندي وانا شأمل لك قهوة شعير وزعتر واضمن لك تخرج منك محصى من مخرج طوارئ. سلمي يا عم زنقلة ولو تعبتك معايا. يا قلبي انتي هذا وما ادفيش معانا الا طايرتين تنقل شعب 30 مليون وما سمحوش لاي طيران خارجي يجي يساعدك ويساعد احنا. والله يا عم اني شكلي برجع اركب لي 2 صواريخ عرضي وساطة، لانك عارفة ما عاد بيسمحوا لنا الطائرات الحربية يدخلني لوين براحة في بلادنا. اسمعي ما دام ما ادفيش معانا دولة تحل مشكلتك انا شحلها انا. الو هبشه اسمعيني، شرسل عندك طائرة اليمنية تنزل تبيت عندكم في محوش ما قلتي؟ يا هبشه عيب يعني نخليها تروح ترقد في مطارات اجانب عادها مننا وفينا. يلا الان برسلها لعندكم. مع السلامة. الصبر يا بنتي الصبر. والله يا عم انني طايرة بنت ناس ومش انا حق بهذا بس ما نقول حسبي الله ونعم الوكيل. انت داريه وش قال علي ولد طاير؟ ما طار طيرا وارتفع الا واليوم ما حصل يقع. انت بس بوكي لعندهن ام خبر كده عندهن كله اتصلت لهن يستقبلوكي. ما بنسالك هذا المعروف يا عم زنقلة العمر كله، خاطرك كده عايلي. ربنا معك. ها انتبهي من ميال لا يقرشوا لك امران جو ايش الخطوكي. سلمي يا عم زنقلة. الحمد لله اني ما تزوجت سواق طاير ولا كان الحين مقلقوا بمهوى. عاد احنا كذا مستورين بمعيش احسن. صدق من قال من شاف طيران بلاده تهون عليه مصيبته. حريقة هم قالوا كذا. ايوه
مشكلة أضحي وزنقلة أضع كل يوم مشكلة أضع أما زنقلة أضع ما هي مسألة أضع أما زنقلة أضع ما هي مسألة. مسألة؟ طيب في حد هنا؟ أهلا بلد ما فيش أحد أهلا بلد ما فيش أحد تمام. ويلكم زنقلة ستار ويلكم زنقلة ستار زنقلة زنقلة ويلكم زنقلة ستار زنقلة زنقلة اسمع مني وانقل عني وسط زحام الضجة، هذه دقايق تحكي حقايق ما هي مجرد زبجة، اطرح رأيي اغرد قلبي مهما قالوا لهجة، من يتزنقل فانا ازنقله بالحجة. الجو سري سايرة ولا تكوني حايرة، الجو سري سايرة ولا تكوني حايرة حايرة حايرة. ويلكم زنقلة ستار. الله يحييكم. يا